السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة يا جماعة احنا جايين بموضوع جديد. ايه هو؟ دراع المالتي. دراع المالتي عندي مش شغال خالص الا البكرة دي اهي. البكرة دي هي الوحيدة اللي شغالة في الدراع كله كويس، لا يعلي ولا يوطي ولا يرد على تليفون ولا يعمل اي حاجة خالص. طيب معنى ان هو شغال البكرة فيه يبقى واصل له كهرباء. طيب المشكلة فين بقى دلوقتي؟ المشكلة دلوقتي هتلاقيه ممكن يكون البوردة بتاعته من جوه مملحة مطربة اي حاجة، ده مخليه ما يشتغلش. طيب هنعمل ايه احنا دلوقتي؟ احنا دلوقتي هنحل دراع المالتي ده ونطلعه بره خالص ونشوف عايز ايه بالظبط. طب احنا هنحله ازاي؟ هنشيل هنفك الفبره من دراع، في فبره كده في اول الدراع المالتي. يعني الاول هنحود الدركسيون كده عشان نوسع لنفسنا. انا كنت في حالل الفبره دي برضو عشان ايه؟ اوسع لنفسي. لقيت ان هي مش مستاهله ان انا اعمل ايه، مش مستاهله ان انا اشيل الفبر ده. يعني انا كنت هشيل تحت وفوق، كنت هشيلها خالص. لقيت ان هي مش مستاهله خالص. مش مستاهله ليه؟ لان المسمار بتاعه اهو نقدر نجيبه بايه اهو، نقدر نجيبه بطقم القلم اهو. طيب دلوقتي علشان نحل الدراع ده هناخد ايه؟ مفتاح القلم ده اهو، تمام، ونحاول نحل اهو. حل معانا. طيب كويس اهو. معرفش، انا بصور وبحل الاتنين مع بعض اهو. الموضوع سهل جدا على فكرة وما فيهوش اي حاجة خالص. يعني بص، ولو عندك اي مشكلة في عربيتك اكتب لي في الكومنتات ونحاول نحلها مع بعض وانزل لك فيديو بيها كمان. يعني جرب فيا ما تخافش، انا قلبي جامد وبجرب وما تخافش. بص خليك معايا اهو. اهو تمام. تابع معايا الفيديو بقى وشوف ايه هنطلع دراع المالتي ده بره ازاي. تابع معايا الفيديو، اوعى تقفل. طيب احنا دلوقتي هنا خلاص، انا فكيت المسمار اللي رابط دراع المالتي. طيب بص كده، نزلنا دراع المالتي طلعناه بره خالص. خدت بالك؟ تمام. ممكن نقفل بقى الغطا ده كده علشان خاطر نقفل الغطا ده كده عشان خاطر ايه؟ علشان خاطر المسمار ما يطلعش بره. تمام. تابع معايا الفيديو. بص اهو، حررته خالص من، حتى كان متعلق هنا في مكان صبعي كده في كليبس او في زي بيت كده السلك بتاعه بيبات فيه. تمام. بص كده اهو، طلع معانا بره خالص. هو شبه الماوس بتاع الكمبيوتر. طيب المرحله الجايه ايه؟ المرحله الجايه هتجيب زي ما وريتك قبل كده في الفيديوهات اللي فات بنحل الفريم ده ازاي. وريتك قبل كده في الفيديو اللي فات، انا طبعا مجهزه عشان خاطر وقت الفيديو. طيب بص، هتقول لي انت بتحل الفبر ده ليه؟ هقولك علشان خاطر اشيل الكاسيت. طيب الكاسيت بيتشال ازاي؟ لو كاسيت الفابريكا بتاعها هيتشال بكده بكل ايه؟ سهوله. بص اهو، اهو كده بكل سهوله اهو. طلع معانا الكاسيت، مفيش اي مشكله خالص. بص اهو، تمام معايا كده اهو. نزلت الكاسيت. طيب فين بقى فيشة المالتي اهي؟ هي دي طلعت كويس. فيشة المالتي طلعت. طيب انا عايز اطلع الدراع المالتي ده بره خالص. هعمل ايه؟ اهو، هشد من عندي من هنا وهتلاقيه بيتشد معاك من هنا اهو. على فكره انا اول مره احله، يعني انا برضو اعذرني لو في عدم ترتيب في الفيديو. انا اول مره احله، فطبيعي العمليه هتبقى ايه؟ مش زي ما ما الواحد فاكر يعني. كويس. التركيب هيختلف شويه يعني. بس خلينا نقول ان ايه،
ان الموضوع هيبقى ان شاء الله سهل. وزي ما قلت لك اي حاجه جرب فيا ولا تقلق، قول لي انا عايز اعمل كذا، هقول لك حاضر، تعالى بينا نعمل الفيديو ونجرب ونشوف ايه الموضوع هيبقى عامل ازاي. طب انا عشان اطلع دراع المالتي العمليه هتبقى صعبه، لازم نشيل الفبره دي عشان ندخل السلك مرتاح. ماشي؟ طيب هنشيل السلكه دي ازاي؟ هنشيل السلكه دي عن طريق، معرفش الكاميرا جايبه لك كده ولا لا، عن طريق هتلاقي مسمارين هنا اهو، صبع اهو، ده مسمار تمام، وده مسمار تاني اهو، يعني ده مسمار وده مسمار. كويس. هنحلهم برضو بنفس مفتاح الإيلين ده، هنحلهم بنفس المفتاح بتاع الإيلين ده. خليك معايا وتابع معايا الفيديو برضو. بص احنا هنا شلنا الايه، حلينا المسمارين دول، فطبعا لازم نخلع الفبرة دي زي ما انت شايف كده من ايه، من هنا، شايف ده كده الايد بتاعت الدركسيون اهي، ونخلع بقى. شايف مكان ايدي هنا كده بالظبط في زي شفة بتخش في الفبرة دي، شفة بتخش في الفبرة دي اهو. معرفش انا هل هعرف وانا بصور بطلع، لان بطلع الدركسيون بايد اهو، طلعتها بره اهي اهي اهي. بص كده اهو، طلعنا الايه، الفبرة بره، وقعت على رجلي اهي لو تاخد بالك اهي. بص، وهنبتدي نطلع الايه اهو اهو. حليت، طلعت دراع المالتي بره اهو، دراع المالتي اهو بالسلك بتاعه طلعنا بره. طيب خلينا نقول اقول لك ايه، انا اقول لك يعني تستنى معايا تشوف انا هعمل ايه للاخر خالص. كويس. لان انا برضو ايه، انا زي ما انت شايف انا حلل الدنيا اهي قدامك، واخد بالك. فاحنا الموضوع هيبقى ان شاء الله بسيط، والدراع هيشتغل تاني. بس للاسف الموضوع يعني هياخد ايه، هياخد شويه وقت. يعني ايه شويه وقت؟ يعني انا هاخد دراع المالتي ده تمام الاول، بس نعدل الكاسيت هنا كده كده اهو، وناخد ونركب دي كده برضو ايه مؤقته كده، الدنيا دي نركبها مؤقته خالص كده، وبعد كده نطلع ونشوف هنعمل ايه. طيب انا دلوقتي علشان اعمل اللي انا عايز اعمله في دراع المالتي ده، انا قدامي حاجتين. اول حاجة هحل، شايف المسمار الصغير ده اهو، معرفش الكاميرا هتجيبه اهو، ده مسمار صغير خالص بتاع الايه، بتاع الكترونيات، صليبة مش إلين، مش من ليلين ده، لا مسمار صغير خالص صليبة اهو. معرفش الفلاش معاه قوي شوية، هو مش نجمة، هو صليبة. هنحل المسمار ده علشان نفتح نشوف الايه، اللفندي ده من جوه عامل ازاي. تمام. هو كده كده هو هيبقى عبارة عن سلوك وشوية كليبسات للبريسات دي. كويس. وهيبقى البوردة الكترونية. فطبعا هناخد معاها ايه عشان هناخد معانا ايه عشان بوردة الكترونية، هناخد معانا ده، وهناخد معانا اكاي بتاع السبراي بتاع التنظيف بتاع الالكترونيات. طيب تابع معايا الفيديو كده، تابع معايا الفيديو. بص ادي دراع المالتي اهو، وانا طبعا طلعت فوق وسبت العربيه عشان خاطر يكون ايه ابقى شغال براحتي واحسن يعني. جبت مفك صليبه صغير بتاع الكترونيات زي ما كنت قايل لك، وجبت السبراي ده، سبراي شبه اسمه ايه ده،
شبه الاكاي يعني بتاع الكترونيات بس اهو، راسم لك عليه تلفزيون، شاشة ولابتوب ومش عارف ده كاسيت سي دي، تليفون موبايل كده يعني، فده بتاع الكترونيات بس. خلينا نعمل ايه بقى، خلينا نحل دراع المالتي. طيب هنحل دراع المالتي ازاي؟ هو المسمار الصغير ده اهو، بص هتضغط بالجامد هيحل معاك اهو. هو مسمار طويل يعني مع طويل، هو رفيع جدا وطويل فيزهق شويه اهو، ادي المسمار. طيب هنعمل ايه بقى؟ هنيجي جايبين حالين مطلعين المسمار اللي بيربط الدراع نفسه، نطلعه بره اللي هو ده. انا حليته بس سبته عشان ما يضيعش، قلت مش هنحتاجه تاني، بس يظهر هنحتاج نحل فيه تاني. نطلعه كده بالايد بره خالص علشان نعرف نحل وش الدراع. هو الدراع زي ما قلت لك شبه الماوس اهو. حلينا اهو تمام. بص من هنا هتيجي من هنا كده وهتيجي ايه، حالل اهو، فكيته خالص اهو، كليبسين من هنا ومن هنا، شلت المسمار فكيته خالص. طيب عندك الزرار ده مش شغال والزرار ده مش شغال والزرار ده مش شغال، ماشي. شايف الريشه دي بتاعت البقره اهي، الريشه الذهبي دي هتيجي ليها كليبسين هنا بضفرك كده، هتتشال معاك بكل سهوله اهو. شلت الريشه بتاعت البقره. طيب نشيل البقره ذات نفسها بقى، تمام. موضوع بسيط ومفهوش اي حاجه. هتلاقي هنا البورده دي هتلاقيها مجنزره، واخد بالك، من هنا ومن هنا. تابع معايا الفيديو. طيب احنا النهارده هنا اهو حلينا دراع المالتي زي ما انت شايف، واخد بالك. لو قرب كده الكاميرا معايا، لو لقيت هنا، بص لو ركزت في البورده دي هتلاقيها مجنزره ومصديه وحالتها بلا. ليه بقى؟ دي بتبوظ دايما، هي الدراع المالتي وزراير الزجاج الخلفي دايما بيبوظوا من قله الاستخدام، يعني ما بيستخدموش خالص، او ما بي ما هي ما بيستخدموش خالص، او بيستخدموا قليل، فده اللي بيخلي البوردة بتاعتهم تبوظ. طيب خلينا بقى نحاول بقدر الامكان نغرقه. ده كده كده السبراي ده بتاع الالكترونيات مش هيزعل في حاجه، حتى هو مش مفهوش زيت، هو زي شبه البنزين كده، سائل بارد وبيطير، يعني بارد اللي هو ساقع يعني وبيطير. بص هنحاول كده بقدر الامكان ايه، ندخل الريشه من هنا احنا يعتبر بنغسله. هو كده كده السائل ده بينشف بسرعة شبه البنزين، فبينشف بيطير. تابع معايا الفيديو، تابع معايا. بص هنا، ركز معايا هنا
في البوردة دي. بص هي عليها زي ايه، مملحة كده، عارف، هي مملحة وعليها زي صدى كده. فانا بحاول احكها بفرشة السنان زي ما انت ايه شايف كده. بص هنا هو يعني بدأت تنضف، هي بص مصفرة كده من هنا، غير هنا خالص. هنا عشان مالكها زيادة عن اللزوم فنطفت. حتى لاحظ الفرق بين اللون هنا واللون هنا، مكان صبعي كده من جوه من هنا هتلاقيه مصفر شوية. طبعا ده ايه بيدل على ان الزرار مش شغال كويس. تابع معايا كده. بص هنا هات الزرار ده كده ودخل السن من هنا كده ورش من هنا، غرقه ولا يكون عندك فكرة. انا بص بغرقه اهو. اهو وبالفرشة وادعك السنون دي. بالفرشة وادعك السنون دي. ممكن كده ايه السن مش هيطول برضو ده. اهو تمام. احنا كده يعتبر خلصنا، بس طبعا فاضل ايه، فاضل التجربة. اهو تمام. تابع معايا الفيديو بقى عشان ايه ننزل نجرب. طبعا احنا هنا نضفنا او يعني انقذنا ما يمكن انقاذه. بص هنا نضفنا وانقذنا ما يمكن انقاذه كويس. ورشيت تقريبا حوالين 99% من الزراير دي، واخد بالك، من غير حتى ايه ما يعني من غير ما اطلع البوردة دي بره خالص. اهو انا رشيت هنا عند الزرار ده من جوه من هنا، وعند الزرار ده برضو من جوه من هنا.
من غير ما اطلع البوردة دي بره خالص. هتبقى كعبلة، ممكن معرفش ارجعها تاني زي ما كانت يعني. فاهو رشيت من هنا زي ما انا بشاورلك بالسكينة كده، رشيت من هنا ورشيت من هنا ورشيت من هنا عشان اجيب تحتها. تمام، لان انا بصراحة مش عارف ايه تحتها، انا مش عارف هو متركب ازاي او تركيبته جاية من ايه الزرار ده. تمام، ولكن انا ايه بحاول انقذ زي ما قلت لك ما يمكن انقاذه عشان ما نشتريهوش يعني. تمام، اهو الزرار شغال اهو، اهو ده كمان شغال اهو. تمام، وبرده دول ايه بيروح ويجي برده شغال اهو. طيب خلينا بقى نقفل الايه الكلام ده من تاني. اول حاجة دي من ايه البوردة دي بنركبها تاني وبنديها برضو دي كمان رشة. ده الزرار اللي هو البقرة، هو شغال بس برضو ايه يعني النظافة حلوة اهو. انا طبعا مش عايز اتغابى عليه او يعني اتعافى عليه عشان خاطر السنون دي، ولكن لما اديله واحدة كده نظافة واحدة واحدة كده مش هتزعل يعني. مم. بس بسقطه هنا كده مكانه وارجع اجيب الريشة بتاعته دي هنا اهو. هي مقرفة شوية بس ايه غصب عننا لازم نعملها يعني. مش بقولك هتقرفني شوية. هجيب هجيب الريشة دي كده من هنا تاني اهو. بص يعني نحاول نركبها في ناحية وبعد كده ايه نخش على الناحية التانية، نثبتها من ناحية ونخش على الناحية التانية اهي. ركبت اهي، ركبت كويس. هنجيب السلكة دي هنا كده، وطبعا هنجيب ده كده والمسمار اللي احنا حليناه ونبتدي نركب. دول عندنا الاول بيركبوا ايه بيركبوا كده هتحس اهو. بس هو نظام كليبسات كده وفبر منه فيه. بس اتربط الموضوع يعني سهل وبسيط، بس اللي هو ايه عارف يا رب اكون في التوكو يعني والموضوع يكون ايه كويس. وانا بحاول قدر الامكان اعمل الموضوع على الطبيعة على الهوا، اللي هو يا فشل يا نجح. تمام،
عشان ايه نعيش التجربة مع بعض. وزي ما قلت لك برضو تاني، اللي عنده اي حاجة عايز يعملها وقلقان وخايف يكتب لي في الكومنتات وانا بجمد قلبي، يلا بينا. تمام، انا ايه بجمد قلبي ويلا بينا، ما عنديش مشكلة. طالما حاجة ما فيهاش اختراع نعملها، مش هتزعلنا في حاجة. كويس، احنا كده على مرحلة ايه التجربة. تابع معايا الفيديو وتعالى ننزل نجرب الدراع تحت. بص هنا كده، ادينا نزلنا نجرب اهو مع بعض. ادي طبعا الوش هنا اهو. يلا بينا نركب دراع المالتي تاني. زي ما شوفنا كده احنا حليناه ازاي، احنا كده بنركبه كويس. هنحاول قدر الامكان نسقطه من هنا كده. للاسف هو ايه مش يعني مش انا مش مالك ان انا اصور واجيب ايه واجيب الغطا من واجيب بركبه ازاي، ولكن انا هدخله من هنا. تابع معايا الفيديو بس كمان، هنشوف النتيجة في النهاية هتبقى عاملة ازاي. ثواني. بص معايا هنا كده، انا عديت السلك من ورا ومديت ايدي من جوه الكاسيت وخدت السلك وركبت الفيشة وقفلت الوش. هنا الجزئية دي خلاص كده خلصتها. طيب خلينا بقى في الايه في جزئية تقفيل البتاع نفسه، الدراع نفسه. بص حضرتك كده، المسمار اللي احنا حليناه بنرجع نقفله ونربطه من تاني، مفيهاش اي اختراع خالص اهو. اهو بص كده بقى، احنا دلوقتي اهو خلصنا كل شيء، بس للاسف الشديد البطارية بتاعت التليفون هتفصل، ولكن هنجرب اهو. بص هو دلوقتي على الاف ام. بص الاف ام، احنا كده بص اهو الدراع اهو بنوطي اهو وبنعلي اهو. بص بنوطي وبنعلي وبيقلب كمان اهو. اهو انا بقلب من البكره والبكره كانت شغاله، هو اللي بيعلي واللي يوطي وباقي الزراير هو اللي ما كانش شغال خالص اهو. كده بعلي وبوطي اهو من دراع المالتي، ويرد كمان على التليفون. وجربته طبعا بس عشان بصور فيديو، وجربته وكله تمام. لو عجبك الفيديو اشترك في القناة ولايك وشير ليصلك كل جديد، وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.